काय है ना कहा अरे वाह हाय लाउड लगा भेज दे लवला भेजा हसीब भाई إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا ما شاء الله سبحان الله وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني ما شاء الله سبحان الله الله أكبر وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا ما شاء الله سبحان الله وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا سبحان الله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الله أكبر الله أكبر سبحان الله ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ما شاء الله سبحان الله وإذا